جمهور الزمالك فرحان جدًا وطاير بالصفقات الجديدة، خصوصًا البرازيلي خوان ألفينا اللي أحرز هدف وصنع الهدف التاني، وكان هو رجل المباراة النهارده فعلًا بلا منازع. كابتن حازم إمام كمان وضّح إن هو فرحان جدًا بالصفقة ديّة في التحليل بتاعه، وشبّهه بالكابتن خالد الغندور كابتن تاريخي لنادي الزمالك، ويعني هو فعلًا إلى حدٍ ما شبهه شوية، خصوصًا ممكن في الطول، ممكن بيلعب برجله الشمال زيه، وبرضه في المهارة هو لعيب مهاري وبيحب يعدّي ويخترق نفس اختراقات الكابتن خالد الغندور. أحرز الهدف الأول خوان ألفينا طبعًا بمهارة جميلة جدًا، بصناعة assist من عبد الله السعيد. رقّص طبعًا من الزاوية اليمين كده ودخل لجوّه وحطّها بشماله في البعيدة، ودي أهمية الwing اللي بيلعب برجله العكسية.